الممتنع. يعني اللي بيسمعك بيقول هي الغنية سهلة بس صعب يأديها، يعني صعب حدا يطلع يغني غنية الشامي. مين من المطربين الموجودين حاليا تحس لو غنى مثلا غير هالغنية اللي انت هلا معنا غنيتها او اي اغنية من غنيك حتطلع كتير حلوة منه؟ من الفنانين؟ ايه. بحس ادم. ادم ممكن يغني بتطلع الغنية. إيه، انا كثير بحب ادم، صوت جبار اكيد ومؤدي عبقري اكيد، اغانيه بيأديهم وبحب اسمع ادم عم بيأدي واحدة من اغانيه، بحسه استثنائي بأدائه. هو فعلا صوت جميل، بوجه له تحية. وخلينا تحية لآدم طبعا. طبعا اكيد تحية كبيرة له. انت مقيم طبعا معروف ان انت نقيت هالرقصه وقتها بالكليب لانها هيدي من يعني من اهم اغانيك كمان، رقصه الطير المجروح. وقتها كنت مجروح، هلا بطلت مجروح ولا بعد في جرح هيك ما راح؟ انا منيح، انت كيفك؟ بدك تحكي انا مسكتني؟ لا ما هذا قصدي، توبريني انت. طيب شو يعني ما فهمت؟ قصدي انه لا انا لا، او كيف تعاطينا مع الوجع اليوم صار اهضم. يعني فكرة الوجع انا وبتركيا غير ما انا والشامي. حبيت، ان شاء الله الله لا يجيب لك وجع. وصلنا لنهاية هالفقره، صار لازم ودع ملكه جمال لبنان. انت ملكه من جوا وقلبك بيعقد.